وتبارك الله شحال الشتا طاحت، ما نقول لكمش الخوت. شوف الاجواء كيفاش دايرة. شوف دابا راني غادي نجيب النعجه. فترة الشتا واحد شوية وانا نمشي نجيب النعجه قبل ما تجي الجهاد. راكم عارفين الا بقات كطيح بحال ما هكا غتبقى في الخلا. اي والله يطلع شي عام زين يا ربي، ونتمناو الخير واللي دارها ربي هي اللي كاينه ان شاء الله. ولا جهد اخويا الا جهد الله، حيت ربي اللي كيرزق وربي اللي كيحيد، ما كاينش اللي يحيد لك من غير ربي. دخلنا النعجه وعلى ما فترات شوية الشتا عودنا عاوتاني البقيرات نوردوهم وندخلوهم. المهم تبارك الله طاحت الخوت، والله الا فرحنا صراحة، والشتا مع كل خير صراحة. كنقول لها ولدي ولدي مبغاش تتولد. البقرة عندنا فرحانة بقوة الشتا اللي طاحت، والله الا البقرة فرحو. شوف الاخرى تكات طلعات كتسبق. ايوا دابا غادي نطلعوهم بحالهم ونخويو هاد البوطه من الماء. غادي نخوي حيت ما عندي فيش نديرو، فهمتوا؟ راكم عارفوا كتردوا البير غيخوضوا. لقيت الوالدة مسكينه كتسناني جالسة والله القاصه. والله يخلينا الوالدين، اللي عنده شي والدين يتهلا فيهم، من غيرهم راه ما كاينش، ما كاينش اللي يعقل عليك اخويا من غير والديك. والله الحمد لله على هذا الشيء وحق الله يا ربي، الا ما تطلع شي عام زين يا ربي. ولكن هو تبارك الله عباد قوة الاميال، تبارك الله على هذا الشيء. عاد غيطلع زين، ما كاين غير الحرث والدراس دابا، وكلكم على بعضكم حيلو. وديما ولاد البادية، عربي وافتخر.